السلام عليكم زبايننا الكرام، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon، اليوم كما عودناكم مع جديد دائما، اليوم جبنا لكم، راح ندير لكم فيديو تاع هذا الموديل تاع الطربوش القصيره. Bon، عاود جبت لكم les couleurs، هامليك les couleurs تاع الطربوش تاع القصيره، هامليك في ال blanc، moutarde، bordeaux، rose، mauve، bleu roi، عندي ال noir، هامليك ال vert، عندي فيها كاع les couleurs شابين. هاي ليك حاجة شابه تلبس القصير، هذه فيها la taille 1 و 2 و 3. ال une تلبس 36 38، 2 40، ال trois تلبس 42 منين ذاك حتى ل 44. هاي ليك عندي كامل les couleurs. هاي هذه هي متوفره، هذه دخلنا شوية retard. هام ليك les couleurs تاعها، عندنا هذه تاع ال galon، حاجة شابه، هذه ال galon يتبدل. عندنا هذه في ال rose، عندنا les modèles، هذه تونسيه، عندنا طاوس، عندنا هذه شابه، هذه ثاني عجبتكم حوستوا عليها، بقاتنا في ال marron. هام les modèles اللي عندنا. حبيت نقول لكم حاجة برك، الزباين تاعنا اللي راهم يعيطوا، الله غالب الله غالب، ما قدرناش نردوا عليكم، ما قدرناش نردوا عليكم. كاين بزاف زبائن يعيطوا في وقت واحد، في وقت واحد، ماسنجر، فايبر، في رقم الهاتف، في الصفحة، رانا نجاوبوا بالعقل، واش قدرنا رانا نديروا، الله غالب. حنا هذه خدمة التوصيل درناها كي راهو كاين الحجر الصحي، باش ما تخرجوش، باش نوصلوا لكم، باش نديروا حاجة اللي قدرنا عليها، نعاونوكم بالشيء اللي قدرنا عليه، فهمتوا؟ وكاين ظروف على بالكم. حنا bon نبداو على الخدمة الصباح، تجي للمحل تاعك على 9، نبداو نفتح على 9، ندخل. الايامات الاولى كنا نبيعوا هكا بتخبيه كيما كاع على بالكم، ومن بعد زيرت الحالة شوية، زيرت، ولينا شغل ما كاش كيف نطلعوا نفتحوا كاع المحل، des fois المحل ما نقدروش ندخلوا ليه، فهمتوا؟ وكاين ناس يجوا لينا راهم يجوا يشقى يوصل للمحل، ولا المراة توصل للمحل وبعد تسيب الشرطة، انا ما كاش كيف نفتح لك المحل، ما كاش كيف نفتح خلاص، فهمتوا؟ الله غالب، قانون على الجميع، وانتم على بالكم واش كاين قانون 50 مليون procès وينغلق المحل 6 شهور. راك معايا؟ دوك ولا تحبوا لنا الخسارة، هذيك حاجة واحدة اخرى. دوك نبيع جبه تاع 120,000 ونغلق المحل تاعي عام و50 مليون procès، ما كاش مشكل. كي تجو غدوه كاع نفتح لكم، خاطر كاين بزاف اللي جاو. Bon، كاين اللي بعثت راجلها، كاين اللي جات هي، كي وصل الحال وصل البنيامينه، الله غالب كانوا كاينين الشرطة، ما كاش كيف نفتحوا. بداو يعلقوا، يدخلوا للفيسبوك يبداو يعلقوا باللي انت ماشي sérieux ماشي كذا. انا واش نقول لك؟ نقول لك الله يهديكم، هذا ما كان، هذا ما كان. الله، حنا رانا نريسكيو على جال باش نفرحوا الزباين تاعنا بالشيء اللي قدرنا. كاين اللي قدرنا نوصلوا لهم، كاين اللي ما قدرناش، الله غالب. دركا نبداو الخدمة من 8، من 8 نبداو مع les commandes كذا، منا نوجدو نوجدو نوجدو، ومن بعد كان نبعث 7. كنت انا ندير la livraison، كنت نديرها باطل من عندي، ومن بعد دوك وليت ما نقدرش بزاف الغاشي، درت واحد الطفل يخدم معايا عالي، راكم تعرفوه، اللي جاب لكم تعرفوه. Bon، اللي حاب يخلصوا يخلصوا، اللي ما يحبش ما كاش مشكل. La livraison عندنا بزاف زباين، عندنا من الشرق البوليده لغرب البوليده، من الاربعاء حتى العفرون. مثلا اليوم يهبط لبوينان، يهبط لبوينان، ما يجي يطلع لبوينان، وعلى بالك المشتريات تاعنا مساكن يسهروا وما يجوا ما ينوضوش بكري ويستناهم عند الباب، ونتفاهموا معاهم على 10 وما ينوضوا على 12. Bon هذيك معليش، الله غالب، على بالي بلي راكم تتعبوا مع الفطور ومع الشغل تاع الدار وكذا، ما تنوضوش بكري، ما كاش مشكل. المهم يضيع عندنا بزاف الوقت، بزاف الوقت يضيع عندنا. كاين طلب، كاين زباين نقولوا لهم نوصلوا لكم غدوه، ما يكفيناش الوقت باش نوصلوا لهم، الله غالب. حنا في البوليده على بالكم باللي الطرق ينغلقوا على الزوج، فوق الزوج مخالفة الحجر الصحي، مخالفة الحجر الصحي على بالكم procès مليون وكذا، سيارة fourrière بلا ما نحكيو، يتسمى لازم تتفاهمونا. كاين ناس الله غالب قلوبهم امراض، هما جايين قلوبهم امراض، راهم يعلقوا باللي انا ماشي sérieux، انا ماشي sérieux، وتقعدت بالناس. انا ماني تقعدت حتى بواحد، انا كاع نتوما خياتي عند ربي. واللي قدرت نوصلها نوصلها، اللي ما قدرتش الله غالب الله غالب الله غالب، فوق جهدي. انا ماذا بيا نبيع سلعتي وشنو، ما نحبش الخسارة. كيما نتوما بتحب راكم حابين تلبسوا وتعيدوا، ما تحبوليش الخسارة ليا، راكم معايا؟ Bon، خلينا نهضروا شوية في المفيد. عندنا الزباين تاع غدوه ان شاء الله، les commandes. نبداو بهذه ختنا la cité وريده. هذه غدوه وجدي روحك، ما ترقديش برك يرحم بابك. هذه ختنا من الكوشة ثاني، يجي لك جوايع 10 10:30. هذه ولادي عايش كاف الحمام، هذه دوك بالك انا نجيبها لك على 7. Bon، هذه ختنا تاع الرامول، هذا صار خونا مش تاري، اسمح لنا يعيط لي، عندك زوج جبب تاع الرامول. عندنا هذه mélangement، عندي هذه كيف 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 الحمام. هذا جاري دوك نجي لك 7، خرج ليا برا ولا حكمونا الدرك الوطني ولا الشرطة، دبر راسك، قال جيت نفطر عندكم وخلاص. فهمت خويا؟ دوك شوية الساعة نجي لك 7 pile نكون عندك، نتلاقاو عند سونالغاز. هذه خوتنا من جوانفيل، هذه زبونه تاعنا من بني تامو، هذه غدوه يجي لك. عندنا هذه خوتنا، هذه دوك نديوها لها قبل المغرب، جارتنا. عندنا هذا ولادي عيش. Bon، زباين تاع ولادي عيش تقدروا ديروا طلبيات نوصل لكم في السهرة. هذه خوتنا 13 ماي غدوه ان شاء الله. هذه خوتنا ثاني قدام ال téléphérique. هذه ثاني خوتنا mélangement. عندنا هذه جارتنا في بنيامينه، هذه تحبي في السهرة نبعثوها لك. عندنا هذه خوتنا في بنبولعيد، وعندنا هذه في الامير. هادو هما طلبية تاع اليوم اللي قدرت نوجدهم. وكاين هذه خوتنا تاع العربي تبسي ثاني غدوه ان شاء الله نبعثوها لك. هذا واش كاين اليوم. المهم الزبائن تاعنا ما تقلقوش، الله غالب، حنا رانا نديرو حاجة اللي نقدروا عليها. على بالكم الصيام والضغط، الضغط تاع الخدمة، الضغط تاع المشاكل تاع برا، الضغط تاع المرض. الانسان لازم يافيتي، ما يشغل، ما يخالطش الناس بزاف. الانسان هذا يساعف هذا. وهذيك التعليقات المجانية تاع اللي يتقاعد او يتقاعد بالنساء ويتقاعد، انا jamais تقاعدت بوحده وما نتقاعد بحتى وحده. انا اللي قدرت نوصل لها الله يبارك، ما قدرتش تسامحني سامحني. كاينه سلعه ماهيش راح تخلص الدنيا، وماشي لازم نربحوا العيب لبعضنا بعض على جال الشيفون، على جال الحوايج. على بالي كامل راكم حابين تعيدوا، بالله غالب كاين ظروف فوق الطاقة تاعنا ما نقدروش حنا شغل نتجاوزوها. المهم في القصيرة كاين بزاف اللي حوسوا على القصيرة. القصيرة كيما على بالكم خلاصت لي، les modèles قصار خلاصوا لي. عندي هذه اللي بقات لي، هذه في ال rose، عندي هذه ال noir، وهذا الموديل حوستوا عليه بزاف، هذا خلاص لي الله غالب، هذا مور العيد يدخل. عندي هذو les modèles ثاني شابين، هذه bleu roi. Bon هذه ببيوعه، هذه غدوه نبحثوها ان شاء الله لاختنا في شفه، ان شاء الله نقدروا نوصلوها لها برك في شفه. وعندي هذا الموديل ثاني حوستوا عليه بزاف، هذا بقاو لي 3 الوان هذو. عندي هذه ال blanc، bon هذه تاع الطربوش كاع les couleurs تاعها، هاي ليك نعاود نوريها لكم هكا خير مفتوحة. هاي ليك تاع الطربوش، حاجة شابه. هاي في ال vert، عندي في ال rose، bleu roi. والله غير عندها واحد 5 دقائق عيطت لي واحد الزبونه، قالت لي راهم يهضروا عليك في الصفحات في التعليقات ومنا، قالت لي ما فهمت والو. قلت لها الله يهديهم، هذيك مسكينه وحده قلبها مريض ولا كان غالبها رمضان يدير في التيكيات. انا عندي الزباين كاع كيف كيف، ما نفضل حتى واحد على واحد، الله غالب. اللي تلاقيت بالمكالمه تاعو الاولى نرفد عليه، اللي تلاقيت بال message تاعو الاول نرفد عليه نجاوبو. وعلى بالكم كاين الزباين تاعنا، كاين اللي ثقال، كاين اللي ليه ال commande يريكليوها زوج كلمات، وكاين اللي ثقال، كاين اللي تخير وتعاود ونسقسي خالتي ونسقسي ماما ونزيد نبعث لبنت خالتي، وبنت خالتي تخير معايا وبنت عمتي تخير معايا. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ شغل نطول مع الزباين، قادر منين ذاك زبونه وحده نضرب معاها قريب نص ساعة، نص ساعة ساعة، ونوجد لها la commande تاعها، نوجدها لها c'est bon كذا منا، ومن بعد كاش ما نزيد ن partager كاش موديل، تعاود تعيط لي وتقول لي لا لا خويا بدل لي، ما نديش هذوك، يتسمى تعاود تردني للصفر وهكا. والوقت قصير على بالكم. انا ماذا بيا نخدم على روحي، ماذا بيا كاع تعيدوا كاع تعيدوا، وان شاء الله مازالوا اليامات، وكما عودناكم دائما مع جديد. وكاين مور العيد كاين جديد، كاين جديد واعر بزاف واعر، والاسوام ولا في الاحلام. هيا السلام عليكم.